لا فيديو اللي قبل كنا درنا لا كوريكسيون ديال التروازيام كا اللي كنا شفنا فيه لا ميثود دي كو فاريابل. اليوم غنديرو لا كوريكسيون ديال سانكيام كا اللي غنشوفو فيه لا ميثود دي كو سبيسيفيك. شنو هي هاد لا ميثود دي كو سبيسيفيك؟ هاد لا ميثود جات بحال كتقولك ان لا ميثود دي كو فاريابل اي انسوفيزونت باش نديرو واحد لا كومباريزون اونتر لي برودوي. بحال جات قالتلك انه خاصنا من الضروري لكل برودوي نديرو لامبوتاسيون ديال لي شارج فيكس ديريكت، لي شارج فيكس سبيسيفيك ديال كل برودوي، عاد باش نديرو لا كومباريزون بين هاد لي برودوي. دونك هاد لا ميثود دي كو سبيسيفيك بحال كتقولك انها كتساعدنا باش نديرو واحد لاناليز بيرتينون ديال لا رونطابيليتي اونتر لي برودوي ونشوفو اين واحد لي بيرفورمون كتر. هاد لا ميثود كيفاش لا ديمارش ديالها تقريبا فحال لا ميثود دي كو فاريابل، كنحسبوا لو شيفر دافير وكنقصوا عليه كو فاريابل كيعطينا لا مارج سور كو فاريابل. هاد المره خاصنا نديرو لامبوتاسيون ديال لي شارج فيكس سبيسيفيك في كل برودوي اللي خاص بها. دونك ملي كيخرج لينا هاد لا مارج سور كو فاريابل خاصنا نقصوا لي شارج فيكس سبيسيفيك ديريكت ديالو اللي هي لكل برودوي، عاد كيخرج لينا واحد لا مارج سور كو سبيسيفيك اللي هو كنجمعوا لي طوطو ديال هاد لي برودوي كاملين وكنقصوا لي شارج فيكس كومون باش ناخذوا هذيك لو ريزولطا، باش نلقاو ديك لو ريزولطا جلوبال. مفهوم؟ دونك دابا نبداو لا سانكيام كا. تقريبا هادشي اللي فيها هاد لا ميثود دي كو سبيسيفيك. نبداو لا سانكيام كا. قالك pour l'exercice 2014 le service contrôle gestion dispose les informations suivantes. عطانا les produits A, B et C، عطانا le prix de vente unitaire ديال كل واحد، les quantités et les charges variables unitaires et les charges fixes globales. عاد عطانا les charges fixes communes à l'ensemble des produits s'élèvent à 250 000 dirhams. ما علينا. وقال لك هاد لي 3 برودوي لا فابريكاسيون ديالهم كدار في اتولي وحده اللي كتخدم بليزور ماشين اللي لا كاباسيتي ماكسيمال ديالها هي 46000 ساعه. قال لك يعني وقال لك كل برودوي، مثلا برودوي ا باش نخرجوا برودوي ا كنحتاجوا ساعه ونص، برودوي بي كنحتاجوا 3 السوايع، والبرودوي سي كنحتاجوا 4 السوايع. لا كيسيون هي كومبليتي لو طابلو. هاد الطابلو اللي هو لو طابلو باش كنحسبوا الريزولطا جلوبال باغ لا ميثود دي كو سبيسيفيك هو اللي غنديرو هنا. دونك ساهل. اول حاجه غنبداو بلو شيفر دافير، شحال لا كونتيتي اللي دارت لونتربريز لا برودكسيون من البرودوي ا 10000 يونيتي، بحال بري دو فونت يونيتير 100 درهم، دونك 10000 هو لو مونطون. نفس الحاجه بالنسبه للبرودوي بي، شحال لي كونتيتي 5000 فوا بري دو فونت يونيتير 250، سي تا هو 4000 يونيتي، بري دو فونت 400. دونك هادشي اللي كاين. لي شارج فاريابل شحال عندنا؟ نفس لي كونتيتي. لي شارج فاريابل يونيتير راه هما نفسهم. دونك لي كونتيتي شحال؟ 10000 كل يونيتي كتحتاج 70 درهم ديال لي شارج فاريابل. دونك هادو هو 5000 شحال في 200 درهم، عاوتاني هنا شحال 4000 في 320. دونك ملي كيخرج لينا هاد لو كو فاريابل كنحسبوا لا مارج سو كو فاريابل. شنو هو لو شيفر دافير موان لي كو فاريابل. كيعطينا هادشي يعني نفس الحاجه هنا، كيعطينا هادشي عاوتاني نفس الحاجه هنا، كيعطينا هادشي. دونك دابا غنمشيو امبوتيو لي شارج فيكس سبيسيفيك جلوبال لكل برودوي. مثلا برودوي ا شحال عندنا؟ 350000 درهم، 350000 درهم. برودوي بي شحال؟ 200000 درهم. برودوي سي شحال؟ 120000 درهم. مزيان. دابا ملي كنلقاو الطوطال كنجمعوهم شيفر دافير ها لو طوطال ديالو، المارج سو كو فاريابل ها الطوطال ديالو، لي شارج فيكس سبيسيفيك ها الطوطال ديالهم. دابا غنحسبوا لي مارج. لا مارج سو كو فيكس سبيسيفيك شحال هو لا مارج سو كو فاريابل نقصوا منه لي كو فيكس سبيسيفيك. كيتحسب بهاد الطريقه، هذا حتى هو بهاد الطريقه، هذا حتى هو بهاد الطريقه. دونك نجمعوا هاد لي مارج سو كو فيكس سبيسيفيك، كنقصوا منهم لي شارج فيكس كومون اللي عطاونا هما 250000 درهم، كيعطينا هادشي لو ريزولطا. كنشدو لي مارج فيكس سبيسيفيك، مارج سور كو فيكس سبيسيفيك ولا مارج سور شارج فيكس سبيسيفيك، كنقصوا منو هاد لي شارج فيكس كومون كيعطينا لو ريزولطا. دونك في هاد لو كا عطانا لو ريزولطا نيجاتيف ديال ناقص 50000 درهم.
قال لك ملي تحسب هذا الشيء عطينا الكونكلوزيون ديالك. ملي تحسب شنو كيبان لكم ان البرودوي ا كيديغاجي واحد لا مارج سور كو ولا سور شارج فيكس سبيسيفيك لي نيجاتيف ديال ناقص 50000 درهم. هو ديغاجا واحد لا مارج سور كو فاريابل، ولكن لي شارج فيكس سبيسيفيك اللي خاصين به كانوا كبار من هذاك لا مارج. دونك شنو كنلاحظوا؟ اون موفيز بيرفورمانس ديال برودوي ا، حيتاش انه ما قدرش يكوفري غير لي شارج فيكس سبيسيفيك، يعني ما قدرش يدير لا كوفرتور ديال سي بروبر شارج فيكس. المهم برودوي بي كنلاحظوا انه مزيان ديغاجي لنا واحد لا مارج سور كو فيكس سبيسيفيك ديال 50000 درهم والسي هو 200,000 درهم. هادشي هو اللي كاين. دونك دابا نحسبوا لي طو د مارج. طو د مارج هو لا مارج سور كو فاريابل على لو شيفر دافير، مارج سور كو فاريابل على لو شيفر دافير ديال كل برودوي، مارج سور كو فاريابل على لو شيفر دافير. عاد كنحسبوا لو طو موين اللي كنحتاجو الا بغينا نحسبوا لي سي رونطابيليتي ديال لاكتيفيتي ديال كامله، زعما لي سي رونطابيليتي ماشي سبيسيفيك، حتى هو لا مارج سور كو فاريابل توتال على لو شيفر دافير توتال، كيعطينا هاد لو مونطون. فهم؟ ندوزو للبارتي الثانية. قالك sachant que l'élasticité des ventes par rapport au prix est de -2 pour le produit A. قالك l'entreprise envisage une baisse du prix de vente de 5%. هنا قالك عندنا واحد l'élasticité ديال اش؟ نشوفو هنا واحد l'élasticité ديال اش؟ ديال variation ديال les ventes par rapport à اش؟ par rapport au prix de vente، يعني par rapport للprix. هادي شنو كتعطينا هاد ليلاستيسيتي؟ قالك شنو عطاتنا هاد ليلاستيسيتي ناقص جوج. دونك هنا شنو غادي نحسبو؟ ليلاستيسيتي كتساوي حنا شنو بغينا نعرفو ملي عطانا هاد ليلاستيسيتي؟ شنو خاصنا نعرفو؟ عطانا البري دو فونت بشحال هبط، هذيك الفارياسيون ديالو. دابا حنا خاصنا نعرفو لي كونتيتي لي فونت اللي غدير لونتربريز شنو الفارياسيون ديالو. دونك حنا كنقلبو على لي كونتيتي على لي فونت. شنو عطانا واحد باس ديال 5%، ناقص 5% يساوي ناقص جوج. دونك الا بغينا نلقاو الفارياسيون ديال لي فونت شنو غنديرو؟ راه هي ناقص جوج في ناقص 5%. دونك شحال؟ ناقص جوج في ناقص 5%. دونك شحال غتعطينا الفارياسيون ديال لي فونت؟ شنو وقع عليهم ملي لونتربريز دارت هاد لاباس ديال لي فونت ب 5%؟ دونك ناقص جوج في ناقص 5% هي زائد 10%. دونك لي فونت غيتزادو. دونك شنو كنلاحظو؟ باس بري de vente de 5% a entraîné une augmentation des ventes de شحال ديال 10%. فهم؟ دونك شنو غنديرو هنا؟ عندنا prix de vente اللي هو 100 درهم ديال برودوي A، عندنا واحد الباس ديالاش ديال 5%. دونك شنو غيوقع البري دو فونت؟ عندنا البري دو فونت الجديد هذا اللي غنحسبو ابري هاد ليلاستيسيتي شنو هو؟ 100 درهم فوا واحد ناقص هاد 5%. مفهوم؟ دونك شحال غتعطينا؟ هي 100 درهم 0.1 ناقص 5% هي 95%، 0.95. دونك البري دو فونت اللي ولا غنخدمو به هو 95%. وعندنا لي كونتيتي شحال كانوا؟ 10000 اونيتي. قلنا كاينه واحد لوغمونطاسيون ديالاش دي 10%. عندنا لي كونتيتي شحال كانوا؟ شحال غنلقاو دابا؟ كانوا شحال؟ 10000 درهم. دونك فاش غنضربوهم قلنا تزادوا ب 10%. دونك في 10%. دونك شنو غنلقاو هنا؟ 10000 فوا 1.1. دونك لي كونتيتي ابري هاد لا ديمينيسيون ولا هاد الباس ديال البري ديال 5% engendre واحد l'augmentation ديال لي فون ديال لي كونتيتي ب 10%. دونك ولا لو بري دو 95 و لي كونتيتي 11000 اونيتي. دونك غنحسبو ابري هادشي شحال لو شيفر دافير. لو شيفر دافير شحال لقينا من اونيتي؟ 11000 اونيتي. شحال لو بري دو اونيتي؟ 95. بعد هاد لي شارج فيكس سبيسيفيك راه غيبقاو فيكس. وغنحسبو حنا شي الاخر لي كو فاريابل حتى هما الكو فاريابل اونيتير راه فيكس. قلنا لو كو فاريابل اونيتير ديما كيبقى فيكس واخا تزاد، زعما ما عندوش واخا تزاد لاكتيفيتي كيبقى فيكس. دونك شحال؟ 10000 فوا شحال كان عندنا هو 70 درهم. دونك
غيعطينا 770,000 درهم. دونك لا مارك سور كو فاريابل شيفر دافير ناقص كو فاريابل هو 275,000 درهم. إذا نقصنا لي شارج فيكس كومون شحال لي شارج فيكس سبيسيفيك عفوا غتعطينا واحد لا مارج سور كو فيكس سبيسيفيك اللي كبس من هذاك اللي كان عندنا في الاول، ولات عندنا ناقص 75,000 درهم. مفهوم؟ حيت اصلا باينه علاش، حيت اصلا لو كو فاريابل يونيتير كيبقى فيكس، يعني غير تزاد لا كونتيتي حتى هو كيتزاد بنفس هذيك البروبورسيون، بنفس ديك البروبورسيون، بنفس زعما لو كو فاريابل يونيتير حيت هو بروبورسيونيل كيتزاد، يعني زادوا لي كونتيتي راه لو كو فاريابل يونيتير لو كو فاريابل توتال غيتزاد بنفس الريتم. مفهوم؟ ولي شارج انا لو شيفر دافير تزادوا لي كونتيتي ونقص لو بري دو فونت يونيتير. دونك راه حاجه باينه انه كان غير هاد لا ديسيزيون كانت غتكونش مزيانه، غير غتزيد تكفس في الحاله ديال هاد البرودوي. دونك هادشي اللي لاحظنا، كان خارج لينا في الاول واحد لا مارك سو كو فيكس سبيسيفيك ديال ناقص 50,000، دابا ولا ناقص 75,000. لاحظتوا معايا؟ دونك دابا هادشي اللي لاحظت انا. دابا السو د رونطابيليتي شنو هو؟ لي شارج فيكس سبيسيفيك اللي هما 350,000 درهم على لو طو دو مارج. لو طو دو مارج هو هذا اللي عندنا. دونك هذا هو لو سوي د رونطابيليتي سبيسيفيك اللي خاص بهذا البرودوي. كنلاحظوا ان هاد البرودوي لو شيفر دافير ديالو مازال ما وصلش لهاد لو سوي د رونطابيليتي، يعني خاصو تا يبيع هاد الشيفر دافير، خاصو يوصل لهاد لو سوي د رونطابيليتي. عاد لونتربريز غدير لا كوفرتور ديال هاد لي كو فاريابل وهاد لي كو فيكس سبيسيفيك ديال هاد البرودوي غيدير الكوفرتور ديال لي كو فاريابل ديالو هاد لي كو فيكس سبيسيفيك. مفهوم؟ شنو البارتي الثالثه؟ قالك finalement l'entreprise envisage l'abandon du produit A tout en développant la production soit du produit B soit du produit C. قالك السي l'entreprise في الاخر بغات دير لا سوبريسيون ديال برودوي A ولكن دير لا ديفلوبمون ديال سوا لو برودوي B سوا لو برودوي C، ولكن ذلك سيتم باستغلال هذيك لي كونتيتي ديال لي زور اللي غيخواو من لو برودوي A. مفهوم؟ هذيك لا كاباسيتي دو برودكسيون ليبيري من البرودوي A غنشوفوا كل برودوي شحال غتخرج لينا منه. مفهوم؟ غنشوفوا بعدا البرودوي A شحال غيخوي. عندنا هنا كل يونيتي برودويت من البرودوي A كتحتاج ساعة ونص. هادشي اللي غنديرو هنا. دونك حنا ما غنبقاوش غنديرو لا سوبريسيون. دونك هاد 10,000 يونيتي ما غتبقاش تنتج، دونك غنحيدوه. دونك 10,000 يونيتي شحال جابت؟ 15,000 ساعة خوات. غنشوفو دابا كل برودوي، نشوفو البرودوي بي شحال هاد 15,000 ساعة شحال غتجيب لينا من برودوي. كل يونيتي 3 السوايع، دونك 15,000 ساعة غتجيب 5,000 برودوي من بي. نفس الشيء بالنسبة للبرودوي سي. برودوي سي كل برودوي كنا كنحتاجو 4 السوايع، 15,000 ساعة غتجيب 3,750 ساعة. دونك دابا شنو غنديرو؟ غنشوفو اين واحد من هاد لي دو برودوي كيجيب لينا لا مارج، واحد لا مارج سور كو فاريابل اللي كبير. شنو غنديرو؟ حنا خصنا نعرفو لا مارج سور كو فاريابل يونيتير، حيت بري دو فونت غيبقاو فيكس ولي كو فاريابل راهم فيكس يونيتير. دونك شحال لا مارج هنايا؟ هو 250 ناقص 200، دونك هنا 50. وشحال هنا؟ 400 ناقص 320، دونك هي 80. دونك عندنا لا مارج سور كو فاريابل بالنسبة لبي يونيتير هو 50 درهم، وبالنسبة لسي هو 80 درهم. دونك هنا باش نحسبو لا مارج سور كو فاريابل 50 في الكونتيتي اللي هي 5000. دونك هادي شنو كتمثل لينا لا مارج سور كو فاريابل توتال اللي غيجيب لنا البرودوي بي. وهنا شنو غنديرو؟ 80 في 3750. دونك هادي هي اللي جاب لينا برودوي سي. هادي هي لا مارج سور كو فاريابل توتال. شنو كنلاحظو؟ ان لا مارج سور كو فاريابل ديال برودوي سي كبر من برودوي بي. وكنلاحظو ايضا ان لي شارج فيكس سبيسيفيك ديال برودوي سي صغار من ديال برودوي بي. دونك هادشي اللي غيخلينا ان نقولوا ان لونتربريز خاصها دير لو ديفلوبمون
ديال برودوي سي، حيت هو اللي غيجيب ليها الربح كثر. دونك لا برودكسيون توتال اللي غتولي ديال برودوي سي هي 7750. 3750 هي اللي خوات من برودوي ا، هادوك لي كاباسيتي اللي خواو من برودوي ا جابوا لنا 3750 يونيتي من سي، وديجا هو كيدير برودكسيون ديال 4000. دونك 4000 زائد 3750 هي 7750 برودوي من سي. دونك دابا قالك بريزونتي لو بلان راه هو درناه اي كالكولي لو ريزولطا غلوبال. دونك شحال لو ريزولطا غلوبال؟ بقى عندنا غير برودوي بي و برودوي سي. برودوي بي غيبقى فيكس نفس داكشي اللي حسبناه في الاول غيبقى نفسه 5000 يونيتي بنفس البري دو فونت يونيتير، 5000 يونيتي بنفس لو كو فاريابل يونيتير. دونك لي شارج فيكس سبيسيفيك بقاو هما، دونك لا مارج غيبقى نفسه نفس هذا اللي حسبناه هنا هو هذا اللي هنا. غيتبدل البرودوي سي هو اللي غيتبدلو لي دوني ديالو. دونك شحال عندنا لي كونتيتي ولات 7750. شحال البري دو فونت يونيتير هو نفسه 400 درهم عاوتاني 7750. شحال لي كو فاريابل يونيتير 320. دونك شنو هو لا مارج سور كو فاريابل؟ هو هذا ناقص هذا، فهم هي 620,000 درهم. شحال لي كو فيكس سبيسيفيك ولا لي شارج فيكس سبيسيفيك هو 120,000 درهم. نحطو 120,000 درهم. شحال لا مارج سور كو لا مارج سور شارج فيكس سبيسيفيك هي لا مارج سور كو فاريابل موان لي شارج فيكس سبيسيفيك. دونك انا نديرو التوتال، هذا زائد هذا، لا مارج ديال برودوي زائد برودوي سي، و لا مارج سور كو فيكس سبيسيفيك ديال برودوي سي زائد برودوي بي. دونك شحال لي شارج فيكس كومون هي 250,000 درهم. دونك 250,000 درهم غنشوفو واش غيجيب لينا هادشي. دونك نلاحظو ان هاد لا ديسيزيون جابت لونتربريز واحد لو ريزولطا بينيفيسيير ديال 300,000 درهم. دونك هادي ديسيزيون مزيانه احسن من لا ديسيزيون اللي كانت قبل منها. المهم هادشي اللي كاين في هاد 5 كا، هادشي اللي كاين. اللي عنده شي كاسيون يخليها.